المغرب بدوره مقبل على موجة حر جديدة ستشمل مناطق مختلفة من البلاد انطلاقا من يوم غد الخميس وإلى غاية يوم الاثنين المقبل. وقالت المديرية العامة للأرصاد الجوية في نشرة خاصة إنه من المرتقب تسجيل درجات عليا تتراوح ما بين 42 و 47 درجة يوم غد بعدد من الأقاليم والعملات منها بني ملال، بركان، رشيدية، فاس، خنيفرة، خريبكا، مكناس، ناظور، وجدة أنقاد. كما يرتقب تسجيل درجات حرارة تتراوح ما بين 45 و 47 درجة بكل من مراكش وفاس وخريبكا ومكناس وسيدي قاسم وسيدي سليمان. وبحسب النشرة ستتراوح درجات الحرارة ما بين 45 و 49 درجة من السبت إلى غاية الاثنين بكل من أكادير الدوتنان وبوجدور وشتوكا إتباها وقلميم وإنزكان وأيت منلول وواد الذهب وسيدي إفني وطنطان وتزنيت.